بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد سودحة التفسير الميسر تيرا سورة الإسراء. إسراء تيلو سورة تويدادولوش سورة الإسراء. إسراء أول سورة. بسم الله الرحمن الرحيم. قنهية ميتشوء قنهية بيتشوء الله هنزرت. حلخر آية سبحانه تختنو الذي أسرى بعبده ليلا بيسنا شيلي ويغنرك من المسجد الحرام مسجد الحرام إلى المسجد الأقصى أقصى مجدجي الذي باركنا حوله أغشين قونخ بركة دندل لنريه من آياتنا تيتحدلو على متشتنجي ترحم إنه هو السميع البصير بطل إذا خزش قشو. تفسير يمجد الله نفسه آية يحح الله شاسي لحوه ويعظم شأنه شيبوغ بزبه هند لقدرته شا نتقوش والديلي على ما لا يقدر عليه أحد سواه شاو سجو تحنينا نتسقوش شمانتح لا إله غيره إيو ترك إله وات ولا رب سواه إيو ترك ديلي وات. فهو الذي أسرى بعبده محمد صلى الله عليه وسلم شيلي محمد فيغنتوا زمنا من الليل بيسن تان خانجوح بجسده وروحه شي ديغتا شي سيتا فيغنتوا يقظة لا مناما نابرخدوش سماولش فيغنتوا من المسجد الحرام بمكة مكة حدلو مسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ببيت المقدس بيت المقدس حدلو مسجد الأقصى أولوشو ماجدقية الذي بارك الله حوله الله شين قواندا بركة دندل في الزروع يلتشكع والثمار استيو مشكع وغير ذلك قدل جنقع وجعله محلا الله قستي متك يؤز لكثير من الأنبياء دقاء بايغمشتك إغيترت هندا ليشاهد يعني ويبايغمر ويغنا مكرشو مسجد الحرام بيت المقدس يعدلو مسجد الأقصى هندا ليشاهد تنغيتردح عجائب قدرة الله تامشين دولو نتقاشر وأدلة وحدانية إتعخلر بخشت يشلش. إن الله سبحانه وتعالى سيلح وزيتني والله هو السميع خزش ورقو لأقوال عباده شيليش أورش درق البصير قش ورقو بأعمالهم سار ليلوري. شولو آيات وآتينا موسى الكتاب موسى جين دلر أوغ وجعلناه هدى لبني إسرائيل نيس كيوغلا دير أوغ تجينخ إسرائيلا كنتشن بنو إسرائيل أو إيلر ترق ألا تتخذوا من دوني وكيلا دول ديريق غديريق ملاتشين سوو ترك. تفسير وكما كرم محمدا بالإسراء مسجد الحرام مسجد الأقصى دعوينا أز محمدي سيدرسه وكما كرم محمدا بالإسراء مسجد الحرام مسجد الأقصى ويجنا محمدي سيمدر كرم موسى عليه السلام الله سيلا ربنا موسى بيامري موه بإعطائه التوراة تنجا توراة دلرت وجعلها بيانا للحق استورت جح الله بقدر بالقلدنا وإرشادا نيسنق بالقلبنا لبني إسرائيل بنو إسرائيل متضمنة نهيهم أسجيني جح سمجينا الله ترنا عن اتخاذ غير الله تعالى وليا
سيلح وز الله وصف دول ديري غلاسر أو معبودا يا الله وصف خنق عبادة ديري غلاسر يفوضون إليه أمورهم شي بلغشا تنكرا دوخش. قولوا آيات ذرية من حملنا مع نوح ثاني خورد كيمن شو أوضعبقين شيء إنه كان عبدا شكورا بقى الله برك اللي شكر دولش لا يورئز. تفسير يا سلالة الذين أنجيناهم هاي أوك الحرب أخشيت وحملناهم مع نوح في السفينة نوح ثاني خورد كيمن شوح أوغا دعبقين شيت لا تشركوا بالله في عبادته الله هتا ناقص ملات تن عبادة تشخينح وكونوا شاكرين لنعمه تودلتو نعمتشنا شكر ديشخل مقتدين بنوح عليه السلام نوحا تحداز إنه كان عبدا شكورا لله هند ألشي الله هنا شكر ديشلي ورئي بقلبه شي دقتاء ولسانه شي متتاء وجوارحه شي ميجي نشتاء. دي أزلغو آيات وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب إسرائيلي كنتشنا جينح بالقلدر أوغ لتفسدن في الأرض مرتين شز بوخ مشبير بوش لا تدعال ولا تعلن علوا كبيرا بارمل ديخ كرل لشير أشال. تفسير وأخبرنا بني إسرائيل في التوراة أوخا توراة شح بنو إسرائيل شخأنبر ملوك توراة دوز التي أنزلت عليهم تاند تدوسين دول يعني بنو إسرائيل شنا تدوسين دول شو توراة شح الله خأنبر تلك بأنه لا بد أن يقع منهم إفساد مرتين في بيت المقدس تارا تاع شيكو يوتش بيت المقدس يح شز بوخن بيربوال وما والاه بالظلم إشتا تنقونخ تار ظلمش دير دوال وقتل الأنبياء تار بيغمرش بيربوال والتكبر تار كرونش يريو والطغيان خارتونش ليلوري والعدوان مسقلش ليلوردو خلو آيات فإذا جاء وعد أولاهما أسحال خرج بوخ مي خانتي أنشخينح تار دحر بوخم بين الخانتي أنشخينح بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد قينزق الليش خيتر أوغشنته فجاسوا خلال الديار شو هسمش نيقي خلا شو ليوخش ليلرئش وكان وعدا مفعولا إشت قوتشير وعد. تفسير فإذا وقع منهم الإفساد الأول تارى دحل بوخا بنش خينح سلطنا عليهم عبادا لنا تخيّ ليش تتسير أوغتان ذوي شجاعة جو ميرا بلوش وقوة شديدة جو نصبلش بل يغلبونهم سار إش إيشابر ويقتلونهم يعني يغلبونهم إش إيشوان بل ويقتلونهم إش بيئن بل ويشردونهم إش للغن بل فطافوا بين ديارهم مفسدين تير هسمش نيوق يغل بوغ مشبش ليلر إش وكان ذلك وعدا إشت وعد يرئينا لابد من وقوعه ليل السيولش خلال السيولش هندا لوجود سببه منه اشتدلهم تاند خلديش بحن تارجر ديل وكان ذلك وعدا لابد من وقوعه قوش خلال السيولش أبشان يرئبوه هندا لوجود سببه منه تاند إذا دوغشتل بحن تارجر ديل يلخلوا آيات ثم رددنا لكم الكرة عليهم تلدح أوغا يخا طولا بلرشن تاندح وأمددناكم أوغا دلاء دلرشن بأموال باغ مشأ وبنين كنتيئة وجعلناكم أكثر نفيرا قي السماء ديخر أوغشو. تفسير ثم رددنا لكم يا بني إسرائيل الغلبة والظهور تلدح أو يغا طولا بلرشن على أعدائكم شو ماسقي شو يشاء بيتن الذين سلطوا عليكم شنتتي سنبول وأكثرنا أرزاقكم أوخو شو رزق نشأل سنديخر وأولادكم أوشو ديوزلش صوبيخر وقويناكم أوشو تأغدر
وجعلناكم أكثر عددا من عدوكم شيء مستغشل لا سو ديغر أوغشو ألزم ديغر أوغشو وذلك إهن دين درهون ألشي بسبب إحسانكم شو ديكنيك دا ديول دلار بحندلش وخضوعكم لله شو الله عمد العخيل ديول دلار بحندلش هورنا شيء بحندوخ هلك بوشينا شيء بحندو دا ديكنيك دوشينا تولا مدوشينا شيء بحندو ورهلغو آيات إن أحسنتم نقع أجديك داح أحسنتم لأنفسكم شينا ديك دو أجديرك وإن أسأتم نقع سن أجوونك داح فلها شينا زيدوا أجديرك فإذا جاء وعد الآخرة تشولغ بير بو البوخن بوي إبوخن تيئتشا ليسوءوا وجوهكم شياحش غيني يقوأ وليدخلوا المسجد مقدس ماجد شبخاء كما دخلوه أول مرة اجدحوا مبخر وليتبروا ما علوا تتبيرا بخن ستتش هديك دوخوء تفسير إن أحسنتم أفعالكم وأقوالكم نقع أحسن شاش ديرك أجديك نقدح شاش أولش ديش أجديك نش آلح فقد أحسنتم لأنفسكم شاش شينا ديك ديناش لأن ثواب ذلك عائد عليكم هون دالشي تنخلش بالميلة شو شيء يغبرز البوشبو وإن أسأتم فنقع الظلم دح بوخن بح ونقدح فعقاب ذلك عائد عليكم تنعذب شنا يغبرز البوشبو فإذا حان موعد الإفساد الثاني إشولا بوخن بشيل خانت أيئتا سلطنا عليكم أعداءكم مرة أخرى يغاطا شماستي شنت أتسربوه هندا ليذلوكم تالك شو سيسز ديتاء ويغلبوكم إشنت أحتوليتا فتظهر آثار الإهانة والمظلة على وجوهكم أقشو يحشتع قش ديردو أشني خلرأ سيسس خلرأ يمن خلرأ لرش شو يحشتع قش يريو استيدشي شو سيسس خلري وليدخلوا عليكم بيت المقدس شو دوتشي أز بيت المقدس شو بحكنا فيخربوه إزدوخ وردوتار كما خربوه أول مرة دحر مدوخ ذرة وليدمروا كل ما وقع تحت أيديهم تدميرا كاملا شيء كي كالمال دوخصرهم تعبوخ تدش ديك هلك من علاقة تعبوه مش بيش الله عدتوش مستوق إتسان برهز له آيات عسى ربكم أن يرحمكم شدالة قنخية بجرق دوشوخ وإن عدتم نقع شو وولي لري يود يرزح عدنا تقدر زردو يخا شن عازب دلري وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا بقلا كرسنش شبوه كنيولو متجين أو جوجغتي تفسير عسى ربكم يا بني إسرائيل أن يرحمكم هاي بنو إسرائيل الله قنهية بير بشوخ بعد انتقامه شوغر چل يتشل دح بيقم يتشل دح إن تبتم نقعسن أشتوبو دح وأصلحتم شطولح وإن عدتم إلى الإفساد والظلم أما نقعسن شو بوخ مشبري ظلم مشدري يودير زح عدنا إلى عقابكم ومظلتكم شن عازب دلري شو سيزز دري يودير زردوتوا وجعلنا جهنم لكم وللكافرين عامة جوجغتي نأوغ شناء إشت مصو كرسنا غنا سجنا نبختي شبوه كن يلمتك لا خروج منه أبدا تجرصا رأس بور وفي هذه الآية وما قبلها أس آية يحأ تلحلغرج آية يحأ تحضير لهذه الأمة هق أمة لردل ديزي خائج بيش قيقنبو من العمل بالمعاصي قنوش ليتورخ هندا لألا يصيبها هو أمة تدعي ترحمة مثل ما أصاب بني إسرائيل بنو إسرائيل شبويت سانت أنك سندلو تعزر عازر فسنن الله واحدة هندي ألشي الله زكون تعدو لا تبدل ولا تغير في تشتاتي الصلغية التلغي آية إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقومه بقلاء قرآن أقرئ نيسني أقويت وقرآن أقر نيسنا نسوة ويبشر المؤمنين مؤمنشك خزق باقصوه مش بوش الذين يعملون الصالحات ديك عمل يشبه أن لهم أجرا كبيرا تسان كشتنا دق صوغة تؤال
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة طائخر تختيش بولشانا اعتدنا لهم عذابا أليما بالي عازب كشتنو. تفسير: إن هذا القرآن بقلاء حر قرآن الذي أنزلناه على عبدنا محمد أو خيلين محمد دوسين دول يرشد الناس أدمش نسدته إلى أحسن الطرق أقريء خزشنيق، وهي إن ملة الإسلام إسلام دينه، ويبشر المؤمنين مؤمنشك خزق بقتو الذين يعملون عمل يشبلوا بما أمرهم الله به الله شيء أمر دين جنس، وينتهون عما نهاهم عنه توشين سمجينك عدش بلو قبقتو تر بأن لهم ثوابا عظيما تانا كيشتنا إنجر يدوق صوغة خلرز. وأن الذين لا يصدقون بالدار الآخرة أما آخر تخت ستيش بولشاناء وما فيها من الجزاء آخر تحا بير بول بيقن بوي تنخت ستيش بولشاناء اعتدنا لهم عذابا موجعا في النار بالحيو يشتلو لزوشتلو عذاب دو وتسان كيشتنا جوجغت ترقع. تعيد تلغو آيات: ويدعو الإنسان بالشر وونك ديوش دعد أدموه وونك ديوش دعد أدموه دعاءه بالخير شادكنك ديوش دع مدره وكان الإنسان عجولا بقل أدم سيخدق. تفسير: ويدعو الإنسان أحيانا على نفسه تقصق أدمو دع نشدع شين دحلا أو ولدي شي دوز الخوش دحلا أو ماله شي باخ من دحلا بالشر وانت، وذلك عند الغضب إذا يغزو عن شخين عديش تكدو، مثل ما يدعو بالخير ديكنك ديوش دع مدره، وهذا من جهل الإنسان إذا أدم جهل خلردو وعجلته أدم سيغو يشخلردو. ومن رحمة الله به الله تنعب من إنخية مهدق أنه يستجيب له الله تنجوبلش خلر في دعائه بالخير توديكنك ديوش دعدش دون الشر ونك ديوش ديش جوبتلوش ده من غير تنبوبا ديكنك ديوش جوبلو دال ونك ديوش جوبتلو. وكان الإنسان بطبعه عجولا بقلا أدم شي آمل صيغ آمل يشلو. شي طلغو آيات: وجعلنا الليل والنهار آيتين بيسا دي شي علامة دينوغ فمحونا آية الليل بودنا شنشدق نوغ بيسا علامة، وجعلنا آية النهار مبصرة دي علامة دينوغ كيجن لتبتغوا فضلا من ربكم شيغا شيدي الكمرشو لخي ترحم، ولتعلموا عدد السنين شيغا شرشدوي إش لاري ترحماء والحساب شنا تشوت يخاي ترحماء، وكل شيء فصلناه تفصيلا مسهما دزن قيتينو قطش قيتينو مسهم. تفسير: وجعلنا الليل والنهار علامتين دي بيسا شي علامة دينو دالتين على وحدانيتنا شاتع خلر قويتوش وقدرتنا تضلو شنا نتقوش خلر قويتوش. فمحونا علامة الليل بيسن علامة دعدقي وهي القمر بطبقه، وجعلنا علامة النهار دين علامة تقوى الدؤغ وهي الشمس محبوز مضيئة سلولش. هندا ليبصر الإنسان في ضوء النهار دين سلونح أدمي قه أتو خلي ترحمة كيف يتصرف شاليل ديشترك في شؤون معاشه شواخر غلقشكح، ويخلد في الليل بيسن إستيتا إلى السكن والراحة، ويخلد في الليل إلى السكن والراحة بيسا يلتن سنسنتي يمناء سنبرغت والناء سنسدعيتا إشتا دبيش علامة دندل الله وليعلم الناس ناخن خأي ترحم من تعاقب الليل والنهار دي بيس خيس دلرتا عدد السنين شرش ميلد عدو الله وحساب الأشهر والأيام دين وشبتن الشدوي تير تشوتيا إشدقر. وكل شيء بيناه تبيينا كافيا مسوما قوش دزن بالقلدناو. قيت تلغو آيات:
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه هور أدمن ورتن ته ولنأغ توليل وريك هور أدمن توليل وريك تن ورتن ته ولنأغ ونخرج له يوم القيامة كتابا تقيمة ديناحا تنا تبتل دالور دؤغ يلقاه منشورا تنا دعسا دارجينا دولوش قندل تفسير وكل إنسان يجعل الله ما عمله من خير أو شر الله هور أدمو دينو ديكا ملازما له تنخ هوت الخليوتر دو تنخ دوزن خليوتر دو تنخ قستش دوش تنساني خليوتر دو فلا يحاسب بعمل غيره قيتشو دين شو برت خاطر باتسون ولا يحاسب غيره بعمله قيتشو خاطر باتس حقو دين شو برت ويخرج الله له يوم القيامة كتابا فالله قيامة دينحا تبتر لردتون قد سجلت فيه أعماله توملي لنا شين شو عدايز ديندو يراه مفتوحا تنحقر دو اتبتر دادين نقدرش ديت طلغو آيات اقرأ كتابك سنج ايردو داديش حيتيبتر كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اي حين دحلا دقر دير خلرتو اشتقتغن كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اي حليلين شن اي احتغنا شوت يريوش خلرتو اشتق اي حليلينك اي دقر دير خلرتو اشتقتغن تفسير يقال له أسأدمي إيردوتن تيبتر دادل شوديح اقرأ كتاب أعمالك درق ليلينك شين دي أحد عياز دين دول حي تيبتر داديش فيقرأ داديش وردوتسويز وإن لم يكن يعرف القراءة في الدنيا تعولش خيرا ديش خوش سخي اللحقة سنج إيردو تكفيك نفسك اليوم محصية عليك عملك تغنى تأشخردو أي حليل نقد قردر فتعرف ما عليها من جزاء حون خورد أسأليل شن خرب البيقم هغلو وهذا من أعظم العدل والإنسان أن يقال للعبد خلي دوتش يقني سوء يقبق ويقي لينيك آلردوي حاسب نفسك أي حسب ديهنس حي كفى بها حسيبا عليك حوحيات وأشوق طغن أهليل شن حيسته قيت طلغو آيات من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه نيس نوغ ليل شو ديرك شاشين ديكدو من اهتدى فنيس نوغ نسلو شوك فإنما يهتدي لنفسه شين ديكديش نسلو شو ومن ضل فإنما يضل عليها تلرن شوانك شاشين ونك دشو ولا تزر وازرة وزر أخرى تحنا سنو قيت سن محتي قربات وما كنا معذبين أوخو تقاء عازب تدل حتى نبعث رسولا ترقى يلشو غيتنا أوتش يلشو وخيتلس تفسير من اهتدى فاتبع طريق الحق نيس نوقع بقني دعوية شوقوي فإنما يعود ثواب ذلك عليه وحده وزنيس نوقع دعوغري ميليال تنشين يرزريو ومن حاد واتبع طريق الباطل نجح خارج حقوال خارج ودح فإنما يعود عقاب ذلك عليه وحده سنة خند العذاب سنة شيك يرزردو ولا تحمل نفس مذنبة إثم نفس مذنبة أخرى قالتين شو تحنا السنو قالتين دولش قيتش سن قاشين دا يوسف دات يدعتقور دات سجل ولا تحمل نفس مذنبة إن وشحياتين سنو تيقور دات شيجح إثم نفس مذنبة أخرى قيتش إن وشليتين دولشو سنقه يسن قنمح ولا يعذب الله أحدا الله تحنينا عازق لردات إلا بعد إقامة الحجة عليه بقوة بالغل عيوزي تنشوتها بان بإرسال الرسل يلشنش بغيترتا وإنزال الكتب جينش تسورتا يلغيت تلغو آيات وإذا أردنا أن نهلك قرية قينا تعيفت هلك يليئشا أمرنا مترفيها حولا كوش عيمن بلو تيغر باخر خوشكا أمر دوغ ففسقوا فيها أخ أش سيغح بوغ مش ببيولو عيسخل بيولو
فحق عليه القول تندح تاق قوش خلو دوش فدمرناها تدميرا تاق بخم سدتوش يهلك يوغ. تفسير: وإذا أردنا إهلاك أهل قرية عن يوتر باخر خويتين هلك بليتشا لظلمهم ساديش الظلم بعناح أمرنا مترفيهم حولنا كوش عيمناش بويتسان يقير باتشناش تحمناش لقناش تارك أمر دعوه بالطاعة تخين متحلولي وغيرهم تبع لهم تقبل تقر باخر خيام تحبوش بو فعصوا تأخش عيس خلشا فحق عليهم القول بالعذاب تأخت دوغش خلو عذاب لردو الدولدوش الذي لا مرد له سسلش دوت يغطولش دوت فاستأصلناهم بالهلاك التام تأخ بخم تدوش هلك بيدعبوغوش. وريد طلغو آيات: وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح التحا ملدوق تحين شهلك ينقوغ وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا وبصيرا تأشدق حدالنا قشأ خوش خلال شيلي شيقنوش. تفسير: وقد أهلكنا أو خلقنا كثيرا من الأمم دق أمتش دق أمنش المكذبة إلشنش خس بن دول الجاحدة دال بحكي تنج إلشنشنا جينشنا إنكلو ينبولو من بعد نوح ودح. وكفى بربك يا محمد أنه عالم خاتويو هي محمد حندلنا خوش خلال بجميع أعمال عباده شيليش ملي لورك لا تخفى عليه خافية تنخ قيلة تعأهم دات. استعدير زوردوي والحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.